السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كتعاودوا؟ كتجي مزيان؟ كيف الاحوال؟ كيف العاده كل فيديو جديد كتكون فيه حاجه جديده، وكل فيديو غادي نبداو نصلوا على النبي ديالنا عليه افضل الصلاه والسلام على الحبيب. هاد الفيديو البنات غادي ندير لكم طارت او كاطو كلاسي اللي صراحه كيجي غزير وكيجي واعر، شي حاجه اللي واو. على المذاق، للشكل، كلشي نتوما غادي تشوفوا على عينيكم كيفاش غادي يكون، لا من الداخل لا من برا، وحتى الطريقه ديالو. بمناسبه ديال هاد السنه اللي كنت نهضر لكم الصحه والسلامه مع الرزق ونحب دايما ان شاء الله، وبمزيد من التألقات. اي واحد كيتمنى شي حاجه الله يرزقها ليه، اي حاجه كتمنى شي سيده او شي سيد الله يسخر له والله يسخر ليها. هذا الشيء اللي كنتمنى لكم من كل القلب بطبيعه الحال، ونتمنى ان يعجبكم. كيف قلت لكم كنتمنى الفيديو ديالي الاعجاب ديالكم، وكنتمنى لكم سنه سعيده. وعلاش لا، الا عجبك الفيديو وعجبك المحتوى ديال القناه ديالي، ما تنساش دير ليا سبسكرايب وفعل الجرس، ودير ليا لايك وكومونتير زوين بحالكم باش نزيد نكمل في المساعي ديالي ونزيد نعطي كل ما جهدي. نبداو على بركه الله. بطريقه، انا عندي 2 كيسان ديال الحليب و 8 اوراق ديال الجيلاتين. خديت واحد الزلافه درت فيها الماء وضفت فيها ديك 8 الاوراق ديال الجيلاتين. درت 2 كيسان ديال الحليب في واحد الكاسرول اللي غليتهم، ماشي غليتهم بزاف يعني سخنتهم مزيان، وعصرت هذيك اوراق الجيلاتين مزيان وحطيتهم في الكاسرول وحركت مزيان باش نتحصل على الخليط اللي كيكون متوحد ومتجانس، ما يبقاوش متراكم شي حبيبات من هذيك اوراق الجيلاتين. من بعد غادي نفرغهم في كيسان ديال الحليب. غنفرغ هذيك الحليب والورق جيلاتين في 2 كيسان، غيعطوني 2. غادي نعمرهم وغادي نحتاجهم باش نوريهم لكم شنو غتعملوا بها. هنا خديت كاس الحليب، شديت واحد البول درت فيه كاس وضفت ليه الشوكولا 200 غرام. انا تقدروا تضيفوا شوكولا غير، تقدروا تضيفوا شوكولا ديال الكالا، انا درت غير شوكولا ديال الكالا. غادي نحرك مزيان جيدا بواحد السرعه باش يذوب داك الشوكولاط حتى ما كيكون الحليب باقي سخون. تحركوا مزيان البنات باش ما يبقاش لكم حبيبات الشوكولاط. ملي تالي حبيبات الشوكولاط زدت انا معلقه ديال نسكافيه، المعلقه متوسطه مش المعلقه الكبيره، يعني هذيك المعلقه تكون متوسطه. درت الحبيبات نسكافيه، يعني الخطره تضيف الساشيه اللي ما متوفرش عندك نسكافيه في الدار، تقدر تضيفي غير ديك الساشيه ديال درهم تاع نسكافيه، تقدر تضيفيها عليهم وتخلطيه مع مزيان حتى خلطها مع مزيان حتى يندمج لك الخليط بواحد وتحصلي واحد المذاق كيكون زوين، خصوصا مع النسكافيه والشوكولاته كتعطي واحد المذاق اللي كيكون رائع. ليش واحد الان اخر ضفت ليه كاس الحليب والجيلاتين اللي باقي سخن، وضفت ليهم 200 غرام ديال الشوكولاته بيضاء. غنحرك جيدا كما كنقول لكم باش يذوب ليا داك الشوكولاط وما يبقاش ليا الحبيبات. انايا خديت الكارطون ديال اللي غادي نحط منها الحلوى، وخديت المول باش نشد عليها العبار الكاس اللي غادي ندير. هي كتشوفوا غنقطع الجينواز وغادي نحطها في هذيك القياس. كتشوفوا الجينواز كتشي طبق الجينواز ما درتش معكم في هذا الفيديو، درت معكم غير الطريقه ديال المونطاج كيفاش تمونطاو الحلوى وشنو درت فيها. هنايا الجينواز غادي نخلي لكم ديالها في صندوق الوصف تشوفوها حتى جا ودرتها معكم. صراحه راه كتجي زوينه المذاق ديالها حتى هي كيجي رائع. ما تنساوش تدخلوا لصندوق الوصف وتشوفوا الطريقه ديال الجينواز. انا غادي نزير المول ديالي باش يبقى لي العبار مقاد وما تخرجش ليا الكريمه من الجوانب.
انا خديت كاس الحليب، غنسقيها غير بالحليب، تقدروا تسقيوها غير بالماء والسكر. انا متوفر عندي الحليب، سقيت بالحليب، غنسقيها مزيان. وغنضيف الطبقه المقرمشه فيها ضفت لها هنايا 15 قطعه من الشوكولاته، وواحد الملعقه صغيره ديال الزبده اللي غادي نذوبوهم مزيان فوق حمام مائي. وغادي نضيف ليهم 3 معامرات ديال الفويتين، غنخلطهم كل جيدا باش تحصل واحد الطبقه اللي كتكون زوينه، يعني هي الطبقه المقرمشه او كروكون. نخلط مزيان وغادي نحط الطبقه المقرمشه، غنزرعها على الجينواز ديالي، تنحصل على واحد الطبقه اللي كتكون موحده، وكتكون واحد الطبقه اللي رقيقه واحد شويه، ماشي غزازه، كتكون مميان. نحاول نقاد الطبقه المقرمشه ديالي مزيان، جميع الجوانب باش ما تشبهش هي شي حاجه طالعه وشي حاجه هابطه. يعني باش تقادوا الطبقه المقرمشه ديالكم تقدروا تقادوها غير بمعلقه ولا سباتول باش المعلقه ماشي مشكل. جبت الكريمه، خديت لتر ديال الكريمه سائله، نقصت منها كاس كي كتشوفوا، كاس الكلاصاج، وغادي نفرغها في البول ديالي، وغادي نضيف ليها كاس من السكر سنيده حبيبات، وغنضيف ساشي ديال الفانيلا، وغنطلع الكريمه ديالي مزيان جيدا. تضاعف ليا الكريمه. طلعت الكريمه ديالي كي كتشوفوا تبقى واقفه ليا. خديت هذاك البول اللي فيه الشوكولاته البيضاء مع الحليب والجيلاتين، غناخد نص ديال الكريمه غنبقى نضيف فيه تدريجيا على داك الخليط، وغادي نبدا نطلع من الفوق للتحت غير بشويه باش ما تخسرش ليا الكريمه ديالي ما تطيحش. الكريمه بشويه بشويه وحنا كنخلطو من الفوق لتحت. قلت لكم غير شويه، انا غير نزرب الفيديو كنبان لكم كنزرب، ولكن راني كنطلع غير بشويه حتى غنحصل على داك الخليط اللي بغيت متجانس، الكريمه مع الشوكولاته. الشيء غادي نديرو حتى الكريمه الثانيه ديال الشوكولاته السوداء ونسكافيه هي نفس الطريقه. راه غير الفيديو تقطع ليا ما بغاش ما تشدش ليا في هذيك اللقطه اللي كنت كندير فيها نخلط فيها الكريمه مع النسكافيه والشوكولاته السوداء، وتحصلنا على هذا الشكل ديالها. دابا انا فرغتها فوق الطبقه المقرمشه، غادي نسرحها مزيان. غادي نجيب الطبقه الثانيه من الجينواز كما كتشوفوا، حتى هي غادي نسقيها كذلك بالحليب،
باش نضيف الطبقه الثانيه نعمل الكريمه، يعني الكريمه البيضاء ديال الشوكولاته البيضاء. غادي نفرغها كامله وغادي نبقى نسرح فيها حتى هي باش نحصلها طبقه موحده. نسرحها غادي نغطيها بالسلوفان وغادي نخشيها في الثلاجه لمده ليله كامله غنخليها في الثلاجه. عاد من بعد غادي نكمل في الكلاصاج. وانا في اليوم الموالي خديت كاسرول ضعت فيها 4 كأس من السكر، 4 كأس من الحليب وكأس من الكريمه كذلك، اللي غنحطهم فوق النار باش يبداو لي في الغليان، يعني يسخنوا ليا مزيان. خديت هنايا واحد الزلافه فيها الماء وضفت ليها 2 اوراق ديال الجيلاتين اللي هرستهم ورطبتهم فيها، وحطيت الكاسرول ديالي كي قلت لكم فوق النار. هنايا ملي غتبدا تسخن لي المكونات غادي نضيف ليهم واحد القطع من الشوكولاته سوداء ونحرك جيدا حتى تحصل على هذا الخليط. كي كتشوفوا راه كيجي سبحان الله زوين ومرايه. انايا غندوز اليد ديالي كي كتشوفوا راه البوله كتبان فيه. خديت هنايا من بعد ما زولت من النار عصرت داك 2 اوراق جيلاتين وغنضيفهم الكلاصاج ديالي وغنخلط جيدا باش يذوبوا لي واحد السرعه حتى ما الخليط ديالي باقي سخون كتشوفوا. انايا هذا هو الكلاصاج ديالي نخلوه باش يدفى لينا واحد شويه. وهنايا الكاطو ديالنا من بعد ما خرجناه من الثلاجه كي كتشوفوا انا راه بارد مزيان. حيت لي السلوفان وحيت لي كذلك الاطار. انا خديت هذيك كنقاد بها السطح ديالي غادي نفرغو على الكاطو. خديت هنا واحد الزلافه حطيتها تحت من الكاطو باش ندير فيها داكشي. وخديت هنايا الفويتين بعد ما درت الكلاصاج وغادي نحط الفويتين على الجوانب كتشوفوا. زلقت هنايا بداك الحبيبات ديال الشوكولاته وحطيت هنا واحد 3 الحبيبات ديال الشوكولاته اللي كيكونوا الكبار راكم معروفين، يعني غير باش نزوقهم وصافي. نتوما كيبقى لكم السواق على حسب الراي ديالكم وحسب الشكل اللي بغيتو. انا الصراحه كيجي غزال هاد الكاطو وبغيت نشاركو معاكم. وهنايا من بعد ما كملتو غادي نجيب واحد شويه ديال الكريمه كتبقات لي درتها فواحد الكاس بلاستيكي وغنكتب فيها سنه سعيده 2022. وانا من بعد ما كملت الكاطه ديالي كملت الكتابه فيه كي كتشوفوا كتبت سنه سعيده 2022. انا عجبني الصراحه الكاطو ما نكذبش عليكم، لا من ناحيه الشكل لا لداخل لا لبرا. المذاق روعه الصراحه. نتمنى انكم نتوما الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على لايك وزر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وما تنساوش تخليو شي كومنتير زوين بحالكم الا عجبكم المحتوى ديال القناه ديالي وحتى الفيديوهات اللي كندير. انايا قطعت معاكم الكاطو اللي كتشوفوا الداخل ديالو كيفاش كيكون طبقه على طبقه الجنواز وطبقه المقرمشه وكذلك طبقه ديال الكريمه. صراحه روعه. والكلاصاج حتى هو اللي شكلنا منه واحد الطبقه رقيقه. انايا كنتمنى الفيديو ديالي نال اعجابكم وكنتمنى لكم سنه سعيده باش ما تمنيتو ان شاء الله. هذا هو اللي كاين. تهلاو في راسكم، ما تنساوش بارطاجيو الفيديوهات ديالكم. كنبغيكم بزاف من قناه مريم فود. مع السلامه.